بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في حلقه جديده من برنامجنا لايف وذ شيف مع زانوسي او على صفحه زانوسي على الفيسبوك. كل يوم هتلاقوا فيه وصفات جديده، كل يوم هكون موجود معاكم على مدار شهر رمضان. يا رب تكونوا مستمتعين معانا زي ما انا مستمتع بالفعل معاكم. يعني انا بحس بنشوه وانا موجود معاكم طول ما انا بقدم لكم معلومات جديده وبقدم لكم حاجات وصفات جديده. زي ما بنقول ان زانوسي ملهاش غير رقم واحد 4 ساعات. زانوسي ملهاش غير رقم 4 ساعات، ده رقم الصيانه والضمان الاصلي وليس لها اي ارقام تانيه. يعني كل الاعلانات اللي انتم بتشوفوها على التلفزيون دي او على القنوات او الى اخره لا تمت لزانوسي بصله. والكلام ده عن ثقه، يعني عن سنوات عديده اشتغلنا معاهم فيها وعارفين القصه دي. النهارده هنعمل صنفين حلوين. انا عارف ان ممكن ما يكونش فيه لحمه بتلو، بس لو ما عنديش لحمه بتلو ممكن استعمل لحمه فيليه. ما عنديش لحمه فيليه ممكن استعمل اللحمه اللي هي مش عجوزه قوي اللي هي الكندوز بس الصغير. ما عنديش لا ده ولا ده ممكن استعمل صدور فراخ. نقول تاني، لو انا ما عنديش بتلو عشان خاطر البيكاتا بالمشروم ممكن استعمل صدور فراخ او استعمل اللحمه اللي هي مش الكندوز العجوز قوي، لا الصغيره شويه، او استعمل قطع من عرق الفيليه. هنعمل حاجتين، هنعمل شوربه طماطم، ولكن شوربه الطماطم هنعملها بطريقه مختلفه النهارده لان هيبقى فيها جمبري. والشيف يسري بيقول حاجات كده غريبه وشايف الدنيا غاليه. يا جماعه انا هحط فيها حوالي من 100 جرام ل 200 جرام جمبري، مش اكتر من كده. الصغير كمان طعمها بيختلف اختلاف كلي لو انا حطيت في شوربه طماطم جمبري. عايزينها من غير عايزينها شوربه طماطم عاديه من غير جمبري، مفيش ادنى مشكله. ايه المقادير؟ كيلو طماطم متقطعه مكعبات. عندي هنا جزرتين متقطعين برضو، وبطاطسيتين وبصلتين وعود كرفس ورقتين لورو ومعلقه زعتر، وحوالي من 200 لربع كيلو من الجمبري سلقناه في ميه فيها شويه ملح وعصير ليمونه. نقول تاني، كيلو من الطماطم، بصلتين وبطاطسيتين متوسطين يعني، وجزرتين، وحوالي 200 جرام او ربع كيلو من الجمبري مسلوق، ومعلقه زعتر ورقتين لورو، وعندنا كمان كرفس. طيب يلا بينا نشتغل عشان نعمل مع بعض الشوربه. اول حاجه نجيب معلقه خشب عشان خاطر برضو في حاجات ملحوظات كده هتلاقوني بكلمكم وانا بشتغل علشان ما نضرش الحاجات اللي معانا، ما نضرش. يعني مثلا دي حله سيراميك ثمنها مش غالي مش رخيص فانا ممكن ابوظها لو استعملت معلقه معدن وقعدت اكحت فيها كده ابوظها. يبقى احنا بنحافظ على حاجتنا. ده برضو بوتاجاز زانوسي ممكن يبوظ معايا لو قعدت كل شويه ادعكه بالسلك واقعد اكحت فيه لغايه ما يبدا يجير معايا. يا جماعه الحاجات دي كلها لها درجه من الحساسيه. تعمل الحاجه برفق كده نبقى حنينين عليها عشان خاطر نبقى برضو ما نهدرش حاجات. هناخد معلقه زبده ومعلقه زيت، ونحط بعد كده يا دوب الزبده والزيت يتجانسوا كده مع بعض. هننزل بالبصل قطع كبيره قطع كبيره، وننزل بالجزر وبعدين البطاطس، ونقلب كله مع بعضه كده لغايه ما يبدا الخليط بتاعنا يبقى يدبل شويه. يعني ايه يدبل شويه؟ بحس بعد شويه ان البصل بدا يدبل وريحته تطلع، ومعاه الجزر ومعاه كمان البطاطس. الكرفس ده اساسي، في كرفس افرنجي وفي كرفس اخضر. لو انا افترضنا ان انا ما عنديش كرفس من العادي يعني من اللي هو الافرنجي، ممكن استعمل الكرفس الاخضر العادي اللي هو بيتباع عند الخضريه. ورق اللورو، زعتر، كل ده حطيناه مع بعض اهو، ونقلب كده يتجانس مع بعض ويدي الروايح الموجوده عندي. في حاجه بس ملحوظه هقول لكم عليها دلوقتي واحنا شغالين. بعد ما هنحط شويه الملح بتوعنا وشويه الفلفل، هنجيب رشه سكر. ايه ده؟ الشيف يوسف بيقول ايه؟ رشه سكر. رشه سكر ليه؟ رشه السكر دي بتعمل معادله. انا عندي الطماطم فيها نسبه املاح عاليه جدا. رشه السكر هتحافظ على لون شوربه الطماطم وفي نفس الوقت هتديني تكسر معايا حده الاملاح الموجوده جوه الطماطم. ادي الطماطم معايا مع كل الحاجات اهي، بصل، جزر، بطاطس، لورا، كرفس، زعتر، ملح، فلفل.
وبعدين نقوم حاطين عليها الشوربه بتاعتنا. لتر من الشوربه. شوربه طماطم مش تقيله يا جماعه، ما بتبقاش سميكه، ما فيهاش ماده ربط غير البطاطس الموجوده عندنا. هنحط كميه الشوربه كلها حوالي لتر ونغطي عليها ونبدا نعمل ايه بقى؟ نغير الاماكن. يعني ايه نغير الاماكن؟ يعني نعلي النار هنا ونرفع دي ونحط دي مكانها بحيث تستوي هنا براحتها على بال ما نعمل وصفتنا الاساسيه وهي البيكاتا بالمشروم. تاني هذكركم احنا عملنا ايه؟ عملنا حطينا معلقه زبده، انا عايز بس انشف عشان في ميه نزلت. في عندنا معلقه زبده، في عندنا كمان معلقه زيت، نزلنا بالبصل، نزلنا بالجزر، ونزلنا بالبطاطس، وكمان نزلنا عليهم بالطماطم والورق اللورا والزعتر، كل الحاجات نزلناها كده مع بعض. وبعدين اديناها الشوربه، اديناها ملح وفلفل. هتبصوا تلاقيها دلوقتي كله هيستوي معايا. مش هاخدها استعملها غير بعد الحاجه كلها اما تستوي وتبقى دايبه، بحيث اما اخدها بعد كده اضربها في الخلاط واصفيها تبقى عندي الشوربه جاهزه للتقديم. ناقص عندي حاجه واحده بس ما استعملهاش، اللي هو الجمبري المسلوق ده هنحطه في الاخر. ولا هقول لكم على فكره حلوه دلوقتي بعد ما اطلع بس الحاجات دي. الفكره الحلوه بتاعتنا دي ان احنا هنعمل ايه؟ هنجيب طبق التقديم اهو، وهنجيب مع الجمبري مسلوق نحطه جواه. بعد كده هغرف عليه مباشره الشوربه بتاعتنا. بس لسه في حاجتين هنعملهم مع بعض. الحاجه الاولانيه ان احنا هنعمل الشوربه بعد ما تستوي خالص والخضار بتاعها يتهري، هاخده اضربه في الخلاط واصفيه وارجع ارجعه على النار تاني. والحاجه الثانيه ان احنا هنعمل مع بعض دلوقتي بقى يلا البيكاتا بالمشروم. مستني اي تعليقات ليكم، اي استفسارات اللي انتوا عايزينه اعملها لكم. كان في حد على الصفحه بقى كذا مكرر السؤال، عايز يعرف الفراخ البيتي. الفراخ البيتي ما فيهاش حاجه خالص. هنجيب الفرخه هنغسلها بخل وملح ودقيق، خل وملح ودقيق، لان الفراخ بيبقى فيها جزء من الزفاره كده بسيط. بعد ما هنغسلها بالخل والملح والدقيق هنعمل ايه؟ هنجيب حله زي دي كده كبيره فيها بصل وجزر وكرفس وورق لورا وحته شويه حبهان ومستكه، وتشوح الفرخه مع الخضروات دي كده تشويحه، مش تاخد لون، ده يا دوب بس زي ما نقول كده نقفل مسامها ونسيح معاها المستكه ونقوم نلاقين عليها ميه ونسيبها لغايه ما تستوي خالص. بعد ما تستوي بنشيلها حمرها في الزيت عادي، تبقى الاكله بيتي 100% يعني. تعالوا بقى نشوف البيكاتا بالمشروم. مكوناتها: عندي كيلو مثلا من لحم البيتيلو. لحم البيتيلو ده كان عندي بصراحه بقاله فتره، يعني يجي كده 15 يوم او اكتر، كان في الفريزر. فانا طبعا لما عملت الوصفه جبته ما فيهاش مشكله، لكن احنا قلنا ممكن نستعمل فيليه او نستعمل الكندوز الصغير او نستعمل صدور الفراخ في نفس الوصفه. عندي هنا زبده ودقيق وكريمه ومشروم كميه يعني حوالي نص كيلو، وبصل جزر كرفس. نقول تاني: لحم فيليه او لحم بيكاتا او بس انا عايز اوريكم بس حاجه. طالما احنا بنتكلم عن البيكاتا بالمشروم الاساسي فيها اللحم البيتيلو، ان شاء الله قريب هيبقى فيه لحم بيتيلو وهنستعمله. شايفين السمك الموجود في قطعه اللحمه؟ انا مقطعه بسمك تقريبا من نص سنتي لاكتر شويه. ده البيكاتا، ده كده يعني معنى كلمه البيكاتا ان هي تبقى قطع من اللحمه البيتيلو بتبقى سميكه شويه. سميكه مش سكالوب، مش سكالوب، بكرر تاني. بيكاتا زبده ودقيق، شوربه فراخ لحمه وكريمه ومشروم بصل جزر كرفس. الكميات حسب عدد افراد الاسره، هتلاقوني دايما اليومين دول ما بحددلكوش الكميات، يعني انتوا عايزين كميه قد ايه انتوا حسب عدد افراد الاسره. هناخد في الطاسه كده زبده حوالي معلقه، نحط عليها برده معلقه زيت ونستنى لما تسيح خالص، وبعدين نجيب اللحمه بتاعتنا بنتبلها شويه ملح وشويه فلفل، وبعدين نقلبها كده الناحيه الثانيه وناخد برضو. طب البيكاتا دي بتبقى من اي قطعه يا جماعه؟ في الفخده في حته اسمها وش الفخده او السمانه،
تمشي من الاثنين. طب في حد بيبيع لي عرق التريبيانكو الصغير على اساس انه بكاتا، والله انتوا حرين. يعني في ناس بتجيب عرق التريبيانكو الصغير اللي هو بتاع اللحمه البارده، ولكن البتلو ويقطعوه بيقولوا عليه بكاتا، برضه دي حاجه ترجع لكم يعني. الزبده والزيت بداوا مع بعض يدوني اللون اهو. نعمل ايه بقى؟ ناخد قطعه، وزي ما قلت لكم امبارح بنبعد مسافات بتاعه اللحمه عن بعضها. بمعنى انا عايز اعمل عمليه شوك اودي الصدمه، او عايز اقفل المسام بتاعه اللحمه بتاعتي، فبعمل ايه؟ ببعدها عن بعضها علشان خاطر تحتفظ بالعصاره بتاعه اللحمه جواها وما تنزلش ميتها خالص. يعني انتوا هتلاحظوا دلوقتي ان انا لما بحط اللحمه بعد شويه هقلبها مش هتنزل ميتها، لكن انا لو حطيت كميه كبيره في نفس الطاسه هتتسلق، تنزل الميه اللي فيها كلها تبقى زي اللحمه المسلوقه. عشان كده انا بقول لكم يا جماعه ما تستعملوش خلوا فيه فواصل في تسويه اللحمه. نرجع تاني بعد ما حطينا كده اللحمه بحط فيها يعني بتبقى في نص سنتي كده فاصل، فاضل عندي قطعه ولا اتنين هنحطهم دلوقتي. اصل اللحمه عاده اول ما بحطها في النار بتكش شويه، فبعد كده بتسيب هي لوحدها فاصل. ما احنا قلنا لا اماني اللي بتسالنا ممكن نعمل الاكله بتاعت البيكاتا دي بالفراخ، بصدور الفراخ نعملها بالفراخ البانيه، نعملها هي بتقول فراخ بانيه لكن هي اسمها صدور فراخ او اسمها فيليه الفراخ. ممكن نقطعها تخينه برضه ونعملها بيها ما فيش مشكله خالص، وهتطلع طعمها لذيذ جدا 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 اهو. عشان ما تقولوش ان احنا بنعقد الامور وما تقولوش يعني. انا بس عايز اقول ملحوظه صغيره محدش يزعل مني. انا هنا وظيفتي ان انا اطلع لكم منتج. المنتج ده ممكن يكون ما بيتوافقش معاكم، ما فيهاش مشكله. اللي انا شايفه انه ينفعني بستعمله، واللي انا شايفه ما بينفعنيش بستعمله. بمعنى يعني عارفين الممثل مثلا ساعات يبقى باشا وساعات وزير وساعات غفير، انا زيه بالظبط. انا بعمل الاكل الغالي جدا والاكل الرخيص جدا. يعني هتلاقوا عندنا دايما في وصفات هتلاقوها ان شاء الله. يعني انا مثلا الاسبوع الجاي هنعمل فول، انواع من الفول مثلا. لكن هي القصه ببساطه ايه؟ انا لما اروح مكان ويجي لي منيو مثلا، ما انا ممكن اتعزم في مكان اروح الاقيه جايب لي منيو كده انا مش فاهم ايه المكتوب فيه، لكن لما اكون عندي خلفيه عن اللي بيحصل ده، خلفيه عن اللي انا بعمله ده، هروح وانا قاعد حاطط رجل على رجل وقلبي جامد. هيقول لي مثلا عندي بيكاتا بالمشروم، هعرف بيكاتا بالمشروم. انانسيدي بو مش عارف ايه، هعرف يعني ايه انانسيدي بو مش عارف ايه. الفيليه بصوص كذا، هبقى عارف الاسم المصطلح. يا خبر ابيض، ده الشيف يوسف كان عمله لنا قبل كده واحنا عارفين ان هو بيتعمل كذا كذا كذا. هطلبه وانا مطمئن. بس هو ده الهدف ان انا بقدم لكم معلومه جديده بتست جديد بطعم مختلف، وكمان في فكره جديده هتلاقوها دايما مع الشيف يسري. يعني كل مره نرجع تاني. البيكاتا بالمشروم عاده لما تروحوا بقى للناس اللي هي المهنيين قوي يقول لك عايز صوص ديمجلاس وعايز مش عارف ايه وعايز. احنا هنعملها بالمقادير البيتي. ازاي انا اقدر الف صوص مشروم من الحاجات الموجوده في البيت. زي امبارح ما احنا الفنا صوص بواف بطعمه الهايل اللي الناس انبسطت منه قوي. كمان كان الصوص اختراع. النهارده برضه هنعمل صوص مشروم اختراع. انا بس عشان برضه ما اطولش عليكم والوقت يسرقنا، هجيب صينيه عشان البيكاتا دي بعد ما هتستوي معانا هدخلها الفرن شويه، بس هولع الفرن يبقى كده ايه جاهز نشغل الشوايه. نرجع تاني نبص كده على شوربه الطماطم، بدات تغلى اهي، لسه بدري يعني، فاضل لها شويه عبال ما تستوي، لسه بدري خالص ان شاء الله تقعد معانا لاخر الحلقه. واللحمه بتاعتي ما نزلتش ميتها خالص اهي، بدات اللحمه تلون معايا. هنعمل ايه؟ هنجيب صينيه وناخد بقى اللحمه نحطها في الفرن عشان تكمل تسويتها. لسه لو انتوا عايزين تستعملوها مباشره بعد ما تطلعوها من الفرن مفيش مشكله، عايزين تستنوا عليها لما تاخد التسويه بتاعتها الكامله برضه مفيش مشكله. ناخد كده وندخلها الفرن تحت شويه ونسيبها شويه، وفي نفس الوقت هنروح علشان خاطر نعمل الصوص بتاعنا بتاع المشروم. الصوص بتاعنا بتاع المشروم ده نتيجه التسويه اللي احنا عملناها. هناخد عليها معلقه زبده، معلقه من الزبده، ونحط عليها البوكيه بتاعنا اللي هو البصل والجزر والكرفس. بصلايه، جزرايه، عود كرفس صغير،
اهو. كان في حد بيستفسر امبارح على عشان تعرفوا ان احنا متابعين كل اللي انتوا بتقولوه واحنا طلباتكم اوامر. حد بيستفسر امبارح طريقه التسويه بتاعت الصوص. احنا بعد ما دبلنا الصوص كده، دبلنا الخضروات بتاعتنا وحطيت عليها الشوربه بتاعتنا وبدات اصفيها، ما بحتاجش الخضروات خلاص. انا خدت الروايح والنكهات والفليفر الموجود جوه الخضروات بتاعتي صفيته جوه الصوص، يبقى انا مش محتاج خلاص كده، انا مش محتاج الخضروات دي خالص. طب مش يفسر ان احنا نفرمها وتدبس، لا خالص كده هندخل الموضوع في حاجه ثانيه خالص. تاني بصل جزر كرفس بدبلهم معايا اهو. وبعدين بعد ما دبلتهم خالص هاجي نعمل ايه بقى؟ هناخد معلقه الدقيق اهو او معلقتين الدقيق ونقلب. هتلاقوا الدقيق بدا يدوب مع الخضروات بتاعتي، بمعنى ان الدقيق كده بدا يبقى مش باين خالص، وفي نفس الوقت الدقيق بيضيع كميه الرطوبه اللي جواه، يعني في رطوبه جواه كده بتبقى تطلع معانا، ما بحمصوش. اول ما بيوصل للشكل ده بناخد عليه الشوربه بتاعتنا او شوربه اللحمه ونفضي شويه ونقلب. اوكي ان شاء الله نعملها في رمضان. استاذه ماجده بتسال على كنافه بالجمبري. طبعا الكنافه بالجمبري الحمد لله يعني كان ليا السبق في مصر ان انا اللي عملتها، الكلام ده يمكن من 10 سنين. هقول لكم ازاي نعملها ونشوف كده لو في يوم في رمضان نقدر نعملها مفيش مشكله خالص، يعني انا مش متاخر عليكم، بس يا رب يكون عندنا ان شاء الله. هنقول الطريقه حاضر بتاعه الكنافه بالجمبري. اول حاجه لازم يكون عندي كنافه فريش، كنافه طازه. ليه؟ علشان هقطع الكنافه حوالي 20 سم في 2-3 سم شرايح ارصها جنب بعض. الجمبري بجيبه متوسط الحجم او كبير، وبعدين اتبله، اعمل تتبيله كده، احط في الخلاط معلقتين جنزبيل اخضر، احط في الخلاط معلقتين صويا صوص، احط نص كوبايه كاتشب ومعلقتين من الهوت صوص ومعلقتين من زيت السمسم اللي هو له ريحه النفاذ. كل ده اضربه في الخلاط مع بعضه. بعد كده باخده نص الكميه اخدها اتبل بيها الجمبري مع بش ليمونه وشويه ملح وفلفل، ونص الكميه احط عليها معلقه سكر و3 معالق خل واضربها في الخلاط تاني، وتبقى عندي الدب اللي انا بغمسه بالجمبري بعد ما يستوي. بعد ما بحط على الجمبري الصوص ده ما بحطوش كتير يا جماعه. يعني ايه ما تحطوش كتير؟ يعني الجمبري والاسماك من الحاجات اللي عامله زي السفنج شديده الامتصاص للملح، فهياخد كل كميه الاملاح. لو قعد اكثر من اللازم في التتبيله او السمك كذلك هيشد كل الملح الموجود في التتبيله وتلاقي حاجه مالحه زياده عن اللزوم، حتى لو انت حاط له كميه ملح صغيره. هو الجمبري كده، الجمبري والسمك شديد الامتصاص للملح. خلاص احنا خدنا الجمبري تبلناه، هقوم فرده ولافف الكنافه عليه وبالي ايدي ميه وضغط عليه كده يقوم مقفول. ادخله في الثلاجه يتكحل شويه او في الفريزر، وبعد كده باخده احمره في الزيت واطلعه اقدمه جنب نص كميه الصوص اللي احنا كنا عاملينها. هنعملكم ان شاء الله في رمضان اكيد قريب هنعملها لكم. هناخد بس كزرونه عشان خاطر نعمل المشروم بتاعنا او الصوص. بعد ما غلي معايا هناخد نصب ده عليه ونصفي. شايفين كثافه الصوص عامل ازاي؟ اهو ده اللي انا بتكلم عليه، بمعنى انا مش محتاج الخضار خالص، بصفي كده وارجعه على النار تاني اهو. بعدين نتبله بقى ملح ونتبله فلفل ونروح نشوح المشروم. شايفين انا بعمل كل حاجه قدامكم، ما بعملش حاجه من وراكم خالص. هنتبل شويه ملح ونتبل شويه فلفل، ما نكترش، وبعدين نقلب الصوص ده. اول ما هيغلي معايا هضيف عليه ايه؟ الكريمه. استاذه اكرام عايزه تعرف المقادير، هقول لها حاضر من عينيا حاضر. الكريمه اللبانه انا بس هخلي معلقه كريمه محتاجها هحطها في حاجه ثانيه دلوقتي قدامكم. هنا شايفين بنقلب كل الخليط مع بعضه ونسيبه يغلي غلوه، وبعدين نكمل مع بعض. بس برضو الحاجات دي واروح ابص على الشوربه بتاعتنا. هتلاحظوا حاجه ان احنا بنعمل حاجات قدامكم طبيعيه 100%، ما بنروحش بقى نقول كان وماني. كل الحاجات قدامكم زي ما انتم شايفين. دايما تابعونا على صفحه زانوسي على الفيسبوك، واللي ما شافش الحلقه وعايز يتابعها هتلاقوها نازله على اليوتيوب بعد المغرب مباشره. كل الوصفات هتلاقوها على اليوتيوب بعد المغرب مباشره. هركن دي خالص
وبعدين اجيب طاسه كبيره نشوح فيها المشرومز، حته زبده، نحط الطاسه، وبعدين المشروم ده عباره عن فطر صحي جدا. الفطر ده لو انا قطعته وحطيته في الهواء كده هيسود، فانا بعد ما بقطعه بعصر عليه ليمونه. طب يا شيف يوسف هو المشروم ده بيتغسل؟ طبعا، بس احنا في عاده عندنا برضو من العادات اللي هي ايه متوارثه، ان احنا نفضل ممكن ننقعه في الميه نص ساعه تلاقوه عامل زي السفنج شرب الميه. لا، هنشطفه تحت الميه في مصفى، وبعد كده ناخده نقطعه ونستعمله عادي جدا وبالهنا والشفا. انا خلاص حطيت الزبده، لازم بعد ما يتغسل ويتقطع يتحط عليه ليمون عشان ما يسودش. حطيت الزبده اهي، كل ما نديله زبده اكتر يبقى غني اكتر، يعني المشروم بالذات اهو. وانا هجاوب على الاستاذه اكرام دلوقتي حالا. انا جبت اللحمه البتلو، او زي ما قلنا اللحمه الكندوز الصغير، او الفراخ صدور الفراخ، او الفيليه، قطعته شرايح، تبلته ملح وفلفل، حطيت زيت وزبده، شوحته فيه من الناحيتين، وبعد كده نشلته وحطيته في الفرن. هروح ابص عليه اهو لان الفرن بتاعنا قوي برده. فانا اهو بسم الله، شايفين اهو، بصوا بقى بدات اللحمه عندي تستوي اهو، ومنزله برده جزء من ناتج التسويه. هخليها دقيقتين لغايه ما الصوص يخلص، وبعد كده هنطلعها نقدمها على طول. يبقى انا كده زي ما انتم شايفين كل اللي انا عملته، شوحت زيت وزبده ودخلت اللحمه هنا في نفس الطاسه، بينزل شويه من الفتافيت والبواقي والبهاريز بتاعه اللحمه. حطيت بصل جزر كرفش شوحت، ومعلقه زبده ومعلقه دقيق، ربطوا مع بعض، قمت نازل عليهم بكوبايه او كوبايه ونص من شوربه اللحمه، وبعدين قمت مصفيه بعد ما غلي غلوتين، خدنا روايح الجزر والبصل والكرفس اهو زي ما انتم شايفين. وبعدين بعد شويه قمت واخده حاطط عليه الكريمه، بعد صفيته وحطيت عليه الكريمه بعد ما غليت، وبالهنا والشفا. دلوقتي احنا بنشوح المشروم ملح وفلفل ونسيبه يستوي معانا. وبص على الشوربه بتاعت الطماطم. طب يا شيف يسري انا بعرف الشوربه دي استوت ازاي؟ دلوقتي عملي ناخد معانا مش الطماطم ما بتستحملش، الطماطم خلاص بقت اهي الطماطم يعني ما خدتش خالص. ايه اللي يخليني اعرف ان هي استوت؟ يا اجيب قطعه من الجزر وادوس عليها كده اشوفها، يا اما اجيب قطعه من البطاطس وادوس عليها كده اعرف استوت ولا لا. يبقى كده الشوربه عندي استوت، برافو عليك. لكن الطماطم مش مقياس، لان الطماطم يا دوب بتشم النار بتلاقيها بقت طريه. علشان كده هناخدها نسيبها تهدى شويه، نرفع اهو ونسيبها تهدى شويه قبل ما نروح نضربها في الخلاط. طب ليه يا شيف يوسف ما نضرب على طول؟ ما انا يا جماعه درجه حراره اطفي ده هنا، درجه الحراره بتاعت الشوربه لو اتحطت في الخلاط مهما كان الخلاط هتلاقوه بيطلع بخار، ممكن يقوم شايل الغطا من كتر قوه البخار مغرق الدنيا او عامل مشكله. المشروم اهو اتشوح، شفتوا بقى؟ وبعدين بعد ما عملنا المشروم اهو شوحناه، نعمل ايه دلوقتي حالا قدامكم؟ ناخد عشان ناخد ريحه المشروم ناخد جزء من الصوص كده عليه يغلي معانا. حلو كده، شفتوا بقى؟ وبعدين نرجع نفضيه تاني. يبقى انا خدت حتى نتيجه تسويه المشروم نفسها، خدت حتى معايا نتيجه تسويه المشروم. فعشان كده هنرجعه يغلي غلوه، ونروح بعد كده نغرف الاكل بتاعنا، بس بعد ما نضرب في الخلاط. انا ممكن اغرف طبعا بكاتا بالمشروم، يعني ممكن بطاطس بيوريه، ممكن رز وبونفريت زي ما احنا عاملين، زي ما تحبوا يا جماعه. القصه بسيطه ما فيهاش تعقيدات. يعني ايه؟ انا عايز اكل مع البكاتا بطاطس، ممكن بطاطس مشويه، ممكن بطاطس بونفريت، ممكن رز، ممكن زي اي اختيار، مش زي ما انا بقول خضار سوتيه ينفع. هنروح نجيب اللحمه اهو، وبعدين نحطها هنا، ونجيب معانا الماسك بتاعنا برضو وكبشه، او ممكن ناخد بالمعلقه اللي انتوا عايزينه، يعني مفيش مشكله. نيجي هنا نرفع قطع اللحمه ونرصها كده رصه شكلها شيك، عشان خاطر
لما نيجي العين ده انتوا عارفين العين بتاكل قبل اي حاجه يعني. اهو جميل، ده كفايه، لان ده انا عامل وان بريسيون، يعني واحد على قد فرد. يعني دايما الموضوع مش بالكتر، يعني انا ممكن اغرف كل اللحمه في الطبق بس هتخلي شكل الطبق مش انسيابي، لكن احنا دايما احنا غارفين هنا على قد فرد واحد. شويه البطاطس والرز وكمان عندي اللحمه على قد فرد. ناخد بقى نغرف الصوص بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا بقى قطع المشروم كده مع الصوص، حاجه تحفه. بكرر ممكن نستعمله مع الفراخ، ممكن مع الفيليه، ممكن مع الكندوز الصغير مش الكبير. طب ليه الكندوز الصغير؟ عشان ما ياخدش وقت كتير في التسويه. شويه من الصوص، عايزين تحطوا على رز ماشي اللي انتوا عايزينه، بس حاولوا اهو كده بس. شايفين منظر الطبق عامل ازاي وطريقه الغرف؟ هو ده اللي احنا بنتكلم عليه. يا رب تكونوا مستمتعين معانا زي ما انا مستمتع جدا بيكم. تعالوا بقى نعمل الشوربه نضربها. وبرضو اتمنى ان احنا نتواصل مع بعض. الرز المعمر حاضر، مين اللي عايز؟ يا جوجو حاضر من عينيا، هقول لك على رز المعمر من عينيا حاضر. بس هنمسح كده الطبق. طبعا عايز اقول لكم الطبق ده بيتقدم في المطاعم بمبالغ طائله. انا عايز بس الحله بتاعتنا دي علشان هاخد الشوربه، هي مكانها الشوربه فعلا، افضيها في حاجه واجيبها علشان، او ممكن اهو عشان هنضرب في الخلاط ونصفي فيها. جميل. نيجي بقى نجيب كده بسم الله. لاحظوا بقى حاجه، كان في هنا معلقه كريمه انا لسه ما شلتهاش، وبعدين المعلقه دي مش عايزها، وبعدين عندي هنا الكبشه بتاعتنا، وناخد في الخلاط اهو ونحط الشوربه كلها زي ما هي، زي ما هي، بصل جزر بطاطس خضار اللي انتوا عايزينه اهو، كل الحاجات زي ما هي كده. هي ايه ماده الربط الموجوده فيها ايه يا شيف يسري؟ ماده الربط اللي انا بقول لكم عليها هي عباره عن البطاطس. حابين تحطوا جواها كريمه مفيش مانع، اللي انتوا عايزينه. حابين تحطوا جواها اي حاجه تانية حطوا اللي انتوا عايزينه، بس هي ده الكتاب بيقول كده. يعني شوربه الطماطم الفرنسيه زي الكتاب ما بيقول. فيها جمبري؟ فيها جمبري. مش عايزين جمبري ما تحطوش جمبري، اللي انتوا عايزينه. انا بس ايه بقى نقعد كده نحير الدنيا ليه؟ طب ما نريح دماغنا ونخلع دي كده ونحط هنا اهو. ايه رايكم؟ مش كده احسن؟ اسرع كمان. كفايه كده. طيب يا استاذه منار، اولا انا برحب بيكي. ثانيا الكنافه ناشفه. يعني ايه الكنافه ناشفه؟ يعني الكنافه حلاوتها تبقى مقرمشه، لكن انت لو عايزاها طريه بقى هقول لك هتعملي ايه، لان انا السؤال ده بتساله كتير. بعمل الكنافه سواء كانت محشيه مكسرات محشيه اي نوع، وبعد ما بخلص بخلي الشربات بدل ما هو تقيل، بركز تاني اهو، بدل ما هو تقيل بخليه شويه خفيف. يعني ايه خفيف؟ يعني في 3 انواع من الشربات، بس هزود بس هنا الحراره ونشتغل هنا وبعد كده واحنا بنتكلم اهو. عندنا الشربات بدل ما هو تقيل هنخليه خفيف. ازاي بقى؟ في نوع من الشربات بيبقى كوبايه ميه كوبايه سكر، ده الوسط اللي احنا عايزين نحطه في الكنافه. في نوع بيبقى كوبايتين سكر كوبايه ميه، ده التقيل اللي بتاع الكنافه الاصلي. في نوع من الشربات بيبقى كوبايتين ميه كوبايه سكر، ده الشربات الخفيف اللي بعمل بيه اسقسق بيه كده للكيكات. ممكن ازود عليه شويه سكر واستعمله للبسبوسه وهو سخن، ولكن بعد ما تحط عليها الشربات غطيها بحاجه هتبقى طريه معاكي. ادي حاجه. في مشكله تانية في الكنافه بتحصل، ان احنا السكر بيسكر مننا او الشربات بيسكر. يعني ايه شيف يسري؟ يعني انا وانا بعمله بيسكر بعد ما، فلما اجي احطه على الكنافه واسيبها شويه السكر بيتجمد يخليها مقرمشه. ده برضو غلطه من الغلطات بتاعه الكنافه. طيب هنضرب بسم الله.
نجيب مصفى كبيره بعد ما نضرب خالص اهو. طب انتوا كنتوا شايفين الشوربه دلوقتي ميه صح؟ دلوقتي هتشوفوا شكلها عامل ازاي. بعد ما نخلص كده نرفع بسم الله ونروح نصب في الحله بتاعتنا. بعد ما نصب كده نصفيها لغايه ما تنزل خالص. هتلاقوا بس فاضل شويه كده اللي هي الكتل اللي ملهاش لازمه، اللي هي بتاعت مثلا ورق اللورو، قشر الطماطم، الكرفس اللي هو الحتت اللي هي مفتله فيه. هتلاقي كل الحاجات دي الشوائب اللي انا بطلعها. طب شفتوا الكميه قد ايه؟ اهي صفصفت على ايه؟ عفوا ولا حاجه خالص اهو. ده بقى اللي هو يعني قشر الطماطم على جزيئات صغيره كده من الزعتر على ورق اللورو على الحاجات دي كلها. نشيل بقى كل ده ونيجي عشان نسيبه يغلي غلوه وبعد كده نغرفه ونجمله زي ما قلنا بايه؟ بقطع نقط من الكريمه. حابين تديله كريمه دلوقتي هنا مفيش مشكله، يعني لو حابين تديله كميه من الكريمه على الشوربه مباشره دلوقتي مفيش ادنى مشكله. انا هجيب الطبق ده هنا واجيب الطبق ده هنا. بعد كده اول ما هتغلي معايا الشوربه بصوا خلاص، يعني كل حاجه عشان معموله قدامكم طبيعي. هتشوفوا شكل الشوربه دلوقتي. ممكن نجيب الكبشه تاني عشان نغرف بيها ولا نغرف على طول مره واحده؟ يلا مش مشكله بقى. حاضر، عشان انا حاسس كده ان احنا طولنا عليكم قوي النهارده، بس انا بصراحه عايز الوقت ما يعديش معاكم، يعني انا ببقى مستمتع جدا وانا موجود معاكم. نغرف الشوربه بتاعتنا مع الجمبري اهو بسم الله. ده طبعا لما يكون عندي عزومه، بمعنى يعني ايه يا شيف يسري؟ يعني لما يكون عندي ناس ضيوف ممكن استعمل الطبق الكبير ده، لكن لما نكون برضه ممكن الاسره قاعده تستعمل الطبق الكبير ده ويغرفوا كل واحد في طبقهم طبق الشوربه مفيش مشكله. نيجي هنا طبعا حطينا الجمبري، شوفوا الجمبري كله طلع اهو اهو. هنيجي هنا بقى نحط، فاكرين كان عندي معلقه كريمه قلت لكم مش هرميها او مش هحطها على الصوص، نحط كده وبعدين نيجي مثلا بظهر الشوكه نعمل كده تجزئه كده ونقول لكم بالهنا والشفا. اتفضلوا معانا، يا رب تكونوا مستمتعين زي انا استمتعت معاكم بحلقه النهارده. ان شاء الله بكره حلقه جديده من برنامج لايف وذ شيف مع الشيف يسري على صفحه زانوسي. كل اللي ما تابعش الحلقه يتفرج عليها على اليوتيوب بعد الفطار مباشره. اي استفسارات اي اكلات عايزين تعملوها احنا منتظرين كل استفساراتكم وكل اللي انتوا عايزينه ان شاء الله على صفحه زانوسي. زي ما بقول لكم كل يوم يا رب نحب بعض. السلام عليكم. وكل يوم أكلة جديدة، استنونا مع زانوسي.